اعترف اعتزاز انه ماسوني. الماسونيين الخاسدين موضوع اخر. اذا اخنوش ماسوني، حبه من احب وكره من كره. دريس البصري كان ماسون، المستشار الملكي قديره كان ماسوني، ولا هو محمد العلوي وزير الدوله سابقا فهد الحسن الثاني كان ماسوني. واذا رجعنا للور شويه الفضول ديال الماسونيه وحتى انا تصدمت بحالي بحال. معاه في جنبه صقر من صقور الماسون هو اندري ازولي. اندري ازولي قوه ان الاستراتيجيه الماسونيه تخدم في المغرب. اسمه ستيل بانك، داخل فيه بزاف زاكسيسوار منهم هاديين، منهم هادو اللي فيها تحية الطقوس ديال ميلاد معبد الشيطان. حول رقبتك من وراء فتكون أنت قاتلا. لهذا تبقى الماسونيه لغز محير للجميع. حسن الثاني بغى يولي متر دو لوج. حسن الثاني الزمان سنة 2008، المكان العاصمة اليونانية أثينا. الحدث لقاء في محفل ماسوني عالمي يجمع كاع الشرفات الماسونية في كاع بقاع العالم. المغرب كان البلد العربي الإسلامي الوحيد اللي شارك برفقة لبنان في هذا اللقاء الأكبر الماسوني. التصويرة اللي شدتها كاميرا الجزيرة كتبين الراية المغربية كترفرف عالية بين الرايات بين الدول المشاركة في نفس اللقاء. هاد الشيء شنو كيعني يا اما فعلا المملكه المغربيه كانت مشاركه في المؤتمر الماسوني وكان ممثل المغرب هو السيد عزيز اخنوش، يا اما الجزيره كتكذب. الخبر اللي نشره موقع قناه الجزيره القطريه منين رفض عزيز اخنوش يجاوب موفد قناه الجزيره على شنو مشى كيدير وزير مغربي في اثينا في الوقت اللي منظم فيه اكبر محفل الجبهه الماسونيه. ما بغاش يجاوبهم. شنو كدير عزيز اخنوش في اثينا في هذا الوقت بالضبط؟ واش قاعد شي مظاهره؟ لا جواب. اذا واش هذا الشيء كيعني ان رئيس الحكومة الحالي السيد عزيز أخنوش كينتمي للحركة الماسونية؟ الله أعلم، حيت هو بيده في 2016 راه كتب رسالة تبرع أو واحد بيان الحقيقة للمدير تحرير ديال موقع الجزيرة نت، تيقول فيه أنه بصح جاتو دعوة بصفة وزير مغربي من عند الماسونية، جاتو دعوة باش يحضر لكن رفض وما بغاش يحضر وقال انه عمره كان ماسوني. بلان واش كيعني هذا الشيء؟ انه فعلا لا علاقه له بالماسونيه ولا غير كتب هذا الشيء باش هكا يسكت الفام ويباعد على صداع الراس؟ صراحه عاوتاني الله اعلم، حيت انا بيدي الا كنت ماسوني وكنشر الافكار الماسونيه ما نجيش ونقول لكم السلام عليكم هيهو انا ماسوني، حيت راه من الشروط اللي كتحلف عليهم منين كتادي القسم قبل الانضمام اللي كيتسمى تالوت قسم الانتماء، راه كيشرطوا عليك ما تخرج حتى شي اسرار من اسرار الماسونيه ولو تكون بسيطه، وعدم الافصاح على هويات الاخويه ولو تحت التهديد. الماسونيه شنو تتقول لك؟ تتقول لك سيدي انت باغي تكون معنا مرحبا بك، لكن وياك ثم وياك شي جهه يقولوا لك قر ولو يكونوا باغيين يقتلوك فما خصكش تقر. ايه ولا درتها زعما اش غادي يطرا زعما كينات؟ يا اما غادي تلقى راسك مخشيه فيك جنويه من طرف جنود الماسون، يا اما غيشنقوك، يا اما غيذبحوك من عنقك من جدر حتى لجدر بحال البهيمه. الماسونيه حركه الداخل ليها مفقود والخارج مولود، بحالها بحال تزمن مارت. هذا الشيء جا مورا قرن ديال الزمن على المشاركه ديال السلطان مولاي عبد الحفيظ اللي هو العم ديال الملك محمد الخامس، وهو نيت اللي سينا معاهده الحمايه وقال لفرنسا اجي دخل البلاد. شارك في مؤتمر ماسوني عقد بالعاصمه الاسبانيه مدريد، وتم الاحتفال بالعضويه ديالو سنه 1920 من طرف الشرفه الماسونيه الاسبانو امريكيه رقم 379. من بعد تم تنصيبه مرافقا نهار 10 اكتوبر 1921 ثم معلما نهار 13 ماي 1925. مولاي عبد الحفيظ اللي تنهضروا عليه هذا راه السلطان ديال المغرب، وهاد المناصب اولا الليفلز غادي نشرحوها بالتفاصيل الا تبعتوا معايا مزيان. دابا السؤال منين جبتي هذا الشيء اخويا يونس؟ وليتي حتى كتعلم الغيب ولا شنو؟ لا، غادي نقول لك غتمشي تقرا الكتاب اللي كتبه الفرنسي جورج اودو في 1999، الكتاب اللي سميتو الماسون بالمغرب خلال عهد الجمهوريه الثالثه 1867 حتى 1940. وازيدك من الشعر بيتا، في اكبر محفل الماسونيه في العاصمه البريطانيه غادا تبان لك هكاك الرايه ديال المغرب بنجمتها الخضراء تحت عين الماسونيه. زعما كاع هادشي صدفه؟ وباش نزيدو نسخنوا الطرح شويه، اكبر صحيفه فرنسيه ساخره لو كانار انشيني العدد صادر في 19 ماي 1993 نشرات خبر على بدايه علاقات ما بين ملك المغرب الراحل الحسن الثاني والمحفل الكبير الوطني الفرنسي. الحسن الثاني كانت عنده علاقه مع المحفل الاكبر ديال فرنسا. الحسن الثاني بغى يولي متر دو لوج. الحسن الثاني ثقافته لانه كان انسان مثقف عنده ثقافه معينه، ما رضاش انه يكون متعلم، يدخل لا لوج ماسونيك المحفل الماسوني ويجلس هو تلميذ ويبقى يتصنت وعامين ما يهضرش ما يقدرش. بالنسبه للناس اللي ما كيعرفوش شنو هو المحفل شنو كيعني غيتبعوا معايا غنشرحوا لكم كل شيء.
التركي. من الشخصيات المغربيه اللي بزاف ربطوا سميتهم بالماسونيه مستشار الملك اليهودي اندري ازولاي. هادشي ما قلتوش انا، هادشي قالوا مفتش المخابرات السابق محمد دغاي. معاه في جنبه صقر من صقور الماسون هو اندري ازولاي. اندري ازولاي اولا يهودي ابن عن جد، كيتمركز في اعلى ديال الهرم ديال الماسونيه، منسق بين اسرائيل والموساد وبين دول بينها المغرب. اندري ازولاي قوه ان الاستراتيجيه الماسونيه تخدم في المغرب. طبعا واش هادشي صحيح؟ باش ما نكذبش عليكم يصعب التحقق، باش نتاكدوا من صحه هاد المعلومات ونشوفوا واش هادشي فري 100% ما كاينش المزاح، وزاد عليها الطابع ديال السريه المعتم اللي كيدور على هاد المنظمه اللي هي الماسونيه، راه صعيب تاكد. ونمشي معاك بعيد ونقول لك ان مراجع تاريخيه بزاف كيهضروا على شخصيات مغربيه انتمت للحركه الماسونيه. نذكروا هنا احد ابرز ايقونات سنوات الجمر والرصاص، اقوى وزير داخليه داز في المغرب، اليد اليمنى للحسن الثاني سطاتي، دريس البصري. دريس البصري كان ماسون. زيد معاه المستشار الشهير للراحل الحسن الثاني احمد رضا قديره. المستشار الملكي قديره كان ماسوني. ومولاي احمد العلوي اللي تقلد عده مسؤوليات حكوميه في عهد الحسن الثاني. مولاهم محمد العلوي وزير الدوله سابقا في عهد الحسن الثاني كان ماسوني. بزاف تيقولوا ان الماسونيه دخلت للمغرب مع الاستعمار الفرنسي، وبالضبط مع الجنرال اوبرليوطي. وكيذكروا ليك ديك القضيه ديال النجمه الخماسيه في العلم المغربي اللي هي رمز من رموز الماسونيه. هادشي كذوب. اول شرفه ماسونيه تخلقات في المغرب كترجع لعام 1867 وبالضبط في مدينه طنجه عروس الشمال، يعني 45 عام قبل ما تدخل فرنسا للمغرب مع عقد الحمايه. اول عضو ماسوني مغربي انتمى لها كان اسمه محمد دكالي، ضمن شرفه ضمت اكثر من 73 عضو. هادشي صعيب تشيق وياك. ويلي تا صاحبي الماسونيه يقول لي قديمه في البلاد وانا ما فخباريش. اليوم سيادي غندخلوا اماكن حرمت علينا، غنجبدوا التفاصيل من قاع الخابيه، وحيت تاريخ البلاد تيكتبوه الغرب فالمصادر غتلقاوها في صندوق الوصف. اليوم موضوع شاخد ومفعفع، ما غنقولش لكم شوفوا حركه قرني الشيطان اللي دارها سعد المجرد بصباعه في الكليب ديالو غزال، ما غاديش نقول لكم شوفوا الحركه اللي دار دومبيك في الكليب ديالو، ما بغيتش، حيت ما بغيتش نجبد لكم مسكه في كوميره ونظريه المؤامره والاذان اللي ترفع في المملكه الشريفه في معهد تكوين الائمه في العاصمه بالموسيقى بحضره بابا الفاتيكان، ولا ديزيدروس والحركات اللي كيدير بيدو في كليب ساليتي ولا باقي. ما ساليناش، حيتاش ممكن هاد الحلقه تكون اخر حلقه في هذه القناه، وممكن هذه المره تكون اخر مره تشوفوا فيها هذا العبد المذنب، وغدا ولا بعده تقولوا الله يرحمه كان راجل زوين، حيت الطريق الى جهنم مفروش بالنوايا الحسنه. ورد البال، حيت ماشي بعيد نكون حتى انا ماسوني وجاي ننشر لكم الافكار الشيطانيه ديال البناؤون الأحرار. سيداتي سادتي، حلقة اليوم: اليهودية العالمية، النظام العالمي الجديد، فرسان المعبد، هرم وعين، مثلث وبيركار، أخطر منظمة عالمية سرية بدات بالبناية وسالات بالعالمية، اللي الهدف ديالها السيطرة على العالم وجامعة كاع النقيلات ديال المغاربة في السياسة والإعلام والمؤثرين. مؤامرات صهيونية عالمية، قوة خفية كتحكم في الكرة الأرضية. الماسونية في المغرب وما أدراك، أكثر موضوع حساس غنهضروا عليه في هذه القناة. 560 مغربي ماسوني، فشكون هما هاد الماسونيون المغاربة؟ وشنو المناصب اللي كيخدموا فيها؟ واش هما في هرم السلطة ولا غير طالبين معاشو؟ وكيفاش ممكن أي واحد ينتمي للماسونية؟ وكيفاش الواحد يولي منهم؟ وشنو هي الماسونية بعدا؟ وشنو الأهداف ديولها؟ واش هي ديانة؟ واش هي دولة؟ ولا قوة سياسية كتحكم في العالم؟ طنجرة ديال اليوم غارقة ومازال غتغرق. الله يحفظه. صافي كي خاصكم تتبعوا معنا الفيديو من الاول حتى الاخر، ما تزقلوا والو، عطونا لايك، اشتركوا في القناه، تابعوني على الانستغرام. فينا هو الانستغرام؟ ها هو الانستغرام. على بركه الله، اطلق الصفون. حقيقه صورتك لو بواقع اللي كاين 1867 المكان مدينة البوغاز طنجة. الشويرف بولحية حايم بن شيمول البيزنس مان اليهودي، واحد من اليهود المغاربة اللي تزادوا في مدينة فاس، مدير جريدة يقظة المغرب والمؤسس ديال الرابطة الفرنسية. جمع كليكة ديال عباد الله في طنجة من مسلمين متنورين ووطنيين نخبويين ويهود مغاربة وأرباب عمل فرنسيين، وقال لهم سكتوا عندي لكم واحد البريكول ناضي، حنا دابا غادي نأسوا أول أخوية ماسونية مغربية في طنجة. وهكا
فرنسيا هذه تشكلات هذه النواة الماسونية في عدة شرفات، بحيث وليتي ما كايناش مدينة مغربية ما فيهاش شرفة ماسونية. ومن ذاك العام حتى 1940 أي عهد الجمهورية الفرنسية الثالثة غيبانوا في المغرب عدة رؤساء ومدراء مؤسسات وشركات اقتصادية مهمة من المنتسبين للأخوية الماسونية، ومن دوك الشركات اللي مازال موجودة تلدابة وحاضية الغاشي. في ديك الوقيته المعلم الأكبر للأخوية الماسونية بمدينة تطوان كان ما هو إلا أب الحركة الوطنية الحاج عبد السلام بن نونة، مالك القطارات اللي ما كتمش والأراضي الشاسعة في الشمال. وتأسست في تطوان أقدم رابطة فرنسية في العالم، لاليونس فرونسيز. من المنتمين للماسونية كذلك عبد الخالق الطوريس والتهامي الوزاني اللي أسسوا حزب الشورى والاستقلال، اللي احتفظوا بأفكارهم الليبرالية وارتباطهم بالمغرب بلا ما يدرقوا التزاماتهم الماسونية. 30 مارس 1912 النهار اللي سينا فيه السلطان مولاي عبد الحفيظ على معاهدة الحماية، تغداو بخير كل شيء هو هداك، ونزل المنتزه يشرب اتاي وكيميكواي الروات ولعب طرح ديال الشطرنج مع رونيو الفرنسي. لكن اللي غيوقع الشكشافاتي في العولة، العلماء المغاربة والمسلمين أهل الحل والعقد داروا في السلطان وما بقى حتى حد حامل وسموه سلطان النصارى، وتمردوا عليه القبائل، فتنازل على العرش لخوه السلطان مولاي يوسف، وبالزربه ركب في باطو من واد بورقراق حتى وصل السفينة في المرسى ديال الرباط، ومن تم غيخوي المغرب وغيقطع البحر المنفاه لإسبانيا ثم فرنسا حتى غيموت فيها في 1937. وفي 1920 تم الاحتفال بعضويته بالعاصمة الإسبانية مدريد من طرف الشرفة الماسونية الإسبانو أمريكية رقم 379، وتم تنصيبه مرافقا نهار 10 أكتوبر 1921 ثم معلما يوم 13 ماي 1925. ومنين مشى لفرنسا فرقع الرمانة انضم نهار 13 يناير 1927 لشرفة جان جاك روسو، وهكا دوز حياته تم في زيارات منتظمة للمحفل الماسوني وكيدير رحلات الصيد. أما في عالم الصحافة بالمغرب فغلقاو لافيجي مروكن ولو بوتي مروكن واللي هما جوج جورنانات من تأسيس إخوة ماسونيين كان شغلهم العمل بمجالات الاستثمار الاقتصادي. هاد الجورنانات هما نيت اللي روجوا للظهير البربري حيت بان ليهم بلان زوين غادي يفرقوا بين الأمازيغ والعرب. 1949 غتخرج لوجود شرفة ماسونية جديدة في مدينة الرباط باسم الوحدة والتقدم، موراها في مدينة سطات اللي تسمات الأخوية الفرنسية المغربية، ضمات في صفوفها السكرتير العام للإقامة الاستعمارية وثلاثة من الأعيان المغاربة. وكان الهدف المعلن هو خلق وسط حوار مخلص وقوي لتقريب وإشراك الجهود الإسلامية والفرنسية حتى يتسنى للمغرب التمتع بالحرية الحقيقية والديمقراطية. دابا واش هادشي كان سري بالاخبار الإقامة العامة وبالاخبار القيد أي بالاخبار المخزن؟ الجواب لا، بل وحتى منين سال الاستعمار الفرنسي وجات الحرية وجا الاعتزاز بتمغربيت وبرد الطرح 1958 ظهير الحريات العامة جا باش يعطي لكاع الشرفات الماسونية اللي كانت موجودة في كل من وجدة ومكناس والرباط والدار بيضاء ومراكش ومقادور، يعطيها الإطار القانوني اللي كان ناقصها باش تخدم مرتاحة. والشي اللي غيسهل عليهم القضية أنه كانت مازال كاين القواعد العسكرية الأمريكية فوق التراب المغربي في النواصر والقنيطرة، لقوها من الجنة والناس فاستغلوها وعقدوا تجمعاتهم حسي مسي في سرية تامة في مدن القنيطرة بن قريس سيدي سليمان والنواصر تحت الحماية ديال لي باز ميليطير. وتا واحد ما قال لهم شحال في الساعة. روايات كتهضر على الاستقلال أحمد بلافريج وانتماء الماسونية. أحمد بلافريج واحد من زعماء الحركة الوطنية واللي كان وزير الخارجية في حكومة البكاي الهبيل. منين بدات الأمور كترصى في البلاد ما منعوش ينتسب عضويا للماسونية المغربية. 1956 غتأسس شرفة الأطلس الكبرى اللي من بعد في 1972 غتبدل سميتها لشرفة المغرب الكبرى من طرف معلمها الأكبر هو شخص فرنساوي مجهول الهوية اللي كان ساكن في الدار بيضاء. تما فين تزهرات الماسونية في المغرب وعرفت نجاح كبير بحيث قدرات تستقطب أكثر من 150 أخ جديد في ظرف عامين رغم صعوبة الحصول على العضوية في إحدى الشرفات الماسونية في المغرب ورغم الشروط جمع نقيلات من سياسيين ومؤثرين وصحفيين مغاربة. هذه هي الخدمة وإلا فلا.
صاحبي انت بديتي علينا حامي شرفه ماسونيه محفل ماسوني الاخ المعلم الاكبر العضويه. سير معنا خويا دقه بشويه واشرح لنا. واخا خلينا نبداوها من قاع الخابيه، لكن حضر معايا عقلك مزيان وتبع معايا. الماسونيه حرفيا جات من كلمه ماسون اللي كتعني البناي او البناء، كتزاد ليها كلمه فري اللي كتعني حر باش تولي فري ماسونز اي البناؤون الاحرار. شنو هي هذه الماسونيه؟ هي منظمه اخويه عالميه كيتشاركوا الافراد ديالها في الافكار في العقائد اللي كتخص الميتافيزيقا اي ما وراء الطبيعه وتفسير الكون والحياه والايمان بخالق الهي. وممكن ينضم لها اي واحد في العالم بغض النظر على الديانه ديالو، تكون مسلم ولا يهودي ولا مسيحي ولا معرض. ممكن تكون ماسوني بشرط تكون كتامن بانه كاين خالق لهذا الكون. هذا الخالق هو اللي كيسميوه البناؤون الاحرار مهندس الكون الاعظم. يعني تكون ملحد سواء لا ادري ولا شكوكي ولا ربوبي، راك ما مقبولش وخي. هي قطع رقبتك من جذورها إذا أفشيت سرا من أسرار البنائين الأحرار. إذا كنت لا تزال غير متأكد من قدرتك على حفظ أسرار الماسونية فهذه فرصتك للتراجع. امتى دارت هذه المنظمه وكيفاش بدات؟ دابا هنا غنبدا ندوخك بقوه الروايات، مي هادشي اللي عطى الله، حيت ما كايناش روايه وحده اللي صحيحه 100%. اساطير ماسونيه كترجعها للعهد ديال النبي سليمان والنبي ابراهيم عليهم الصلاه والسلام. في الكتاب ديالو اسرار الماسونيين الاحرار للكاتب الماسوني بات مورغان تيقول انها امتداد لتنظيم عسكري ما بقاش دابا اللي هما فرسان الهيكل اللي بان في ايامات الحملات الصليبيه الاولى باش يستوليو على الاراضي المقدسه. ولكن اغلب الباحثين كيردوها للحقبه ديال القرون الوسطى فاش بدات كتزوهر اوروبا بالبناء الواعر بالكاتدرائيات الكبرى بالقلاع، وكان داكشي مجهاد في التصاميم وداكشي، فبدا كيتزاد الطلب على البنايه. ومن تما تجمعوا هاد البنايه والمهندسين تجمعوا كونوا تنظيم كيتسمى الماسونيه. يعني نستعد للقتال وفشلنا هذه الماسونيه والصهيونيه وضعها كبش فداء، يجب نحن نحطم ذلك. الماسونيه فيها ستاجات، ما فيهاش ديك اللعيبه ديال باك صاحبي، لا ضروري خاصك تدوز ليفل بليفل، مقسومه على 3 ديال الافرع. الاول كيتسمى المحفل الازرق، فيه 3 ديال الدرجات. اي واحد كيدخل مع الماسونيه كيولي يتسمى اخ، وكيبدا ستاجات، كيبدا بتلميذ، موراها مرافق، موراها نوض قاعد على سلامتك راك وليتي معلم. الفرع الثاني اللي هو اعلى منه هو الطقس اليوركي. الطقس اليوركي فيه 10 ديال الدرجات، موراه الطقس الاسكتلندي اللي كيوصل حتى للدرجه 32. دزتي كاع هاد ستاجات، قاتلتي تمحنتي السمع والطاعه، ما خليتي ما درتي، مبروك عليك، واخيرا وصلتي لستاج الوحش الدرجة 33. صافي وليتي انت اللي حاكمه. الدرجة 33 هي اعلى درجات الماسونية، هادشي اللي معروف للعلن، اما داكشي اللي مخبي ومدرج الله اعلم. خصوص الماسونية هي ان كاين شي حاجة اكثر من المرتبة 33. دابا شنو هي شروط الانضمام؟ اول حاجه تكون فايت 21 عام، تؤمن بوجود خالق سليم العقل والبدن والاخلاق، وعندك واحد السمعه زوينه، وخاص على الاقل يكون عندك شي لقب جامعي، يعني قاري فوق الباك واخد دبلوم، وخاص يتم التزكيه ديالك من طرف شخصين ماسونيين على الاقل. اما كيفاش ممكن واحد يدخل؟ فكاين 2 ديال الطرق. الطريقه الاولى يا اما واحد من الماسونيين نيت كيجي حتى لعندك وكيقنعك باش تدخل معاهم، منين كيشوفوا فيك الهمزه وكيشوفوا انه غيستافدوا منك. هذاك خونا اللي كيجي عندك بحال هو اللي كيضمنك، كيتسمى العراب. الطريقه الثانيه وهي اما انت بيدك تمشي تقلب على المحافل اللي قرابين لمدينتك، تسول وتهبش تتلقى حنش. طقوس ديال الانضمام مخيفه لاقصى درجه، هو ما كاينش ديك الهضره ديال غادي تبول على القران الكريم ولا غادي تشرقوا ولا والو. اول حاجه كتدخل مدير الباندا على عينيك، ما كتشوف غير الظلام. كتدخل عند الرئيس باش تأدي القسم. كنتي مسيحي كيجيبوا لك البايبل تحلف عليه، كنتي يهودي كتحلف على التوراة، كنتي مسلم كتحلف على القرآن. اقسم بمهندس الكون الاعظم في حضرة هذا المحفل الموقر واتعهد امام الحاضرين ان اصون واكتم الاسرار الماسونية التي تباح لي ولا اطبعها ولا ادل عليها، وان امنع بكل قدراتي من يريد ان يفعل ذلك كي لا تنكشف أسرارنا لغير أبناء عشيرتنا. أقسم بشرفي وبلا مواربة أن أحافظ على قسمي هذا، وأتودد إلى إخوتي وأعضاء محفلي وأساعدهم وأعاونهم على احتياجاتهم، وأواظب على الحضور في جلسات المحفل بقدر استطاعتي، وأن أحافظ على طاعة دستور المحفل الأكبر. وإن حننت على يميني هذا أكون مستحقا قطع رقبتي واستئصال لساني وإلقاء جثتي لطيور
لطيور السماء ولحيتان البحر، وإني لأرضى بأن تعلق جثتي في محفل ماسوني لأضحى عبرة للداخلين من بعدي، ثم تحرق ويذر رمادها في الهواء. التراجع في يوم من الأيام ينشد هذا الحبل حول رقبتك من وراء، فتكون أنت قاتل نفسك بنفسك. الماسونية مشهورة بزاف ديال الرموز، الأشهر على الإطلاق هو هذا، مثلث من التحت متعامد مع بيركار من الفوق كيشوفوا لبعضياتهم. المعنى ديالهم باين، هو أدوات ديال الحرفة ديال البناء، داكشي علاش كيتسماو البنائين الأحرار. المعنى الثاني هو علاقة الخالق بالمخلوق، إلا تمعنتم مزيان وشفتوه غادي يبان لكم قريب لنجمة داوود، كيرمز لاتحاد الكهنوت مع رجال الدولة. أما الحرف الجي اللي بيناتهم هو الحرف الأول ديال كلمة God أو الإله اللي كيسميوه مهندس الكون الأعظم. البعض كيعتقد أنها الحرف الأول ديال كلمة جيماتريا، واللي هي 32 قانون حطوا أحبار اليهود لتفسير الكتاب المقدس قبل 200 سنة.